نبدأ بالحوسة، فنبدأ بالبصل. يا سلام يا سلام، بدك تستخدم ذكائك. نعم. الدجاج عندي أنا كنت قليه عشان ما يطولش معي بالسوا. هاي اسم الطريقة، اسمها 2 4 2. تمام. خلي عندك عدة الدجاج. الدجاج. يعني قريته شوية يعني بس. هو مشان ايش؟ لا لا مستوي. مستوي. مشان الوقت سمير. okay. الملح حاضر هون وهون كمان. شو رايك ننزل الآن بالفطر فوق الحوسة؟ طبعا إذا كانت النار قوية على الحوسات طبعا أفضل. هون في عندي فلفل حار يا سمير. سمير روح سمير. حارة، أنت عاملها حارة. نعم. أنا عاملها نار. كمل، في ظل. كمل. والله إنك صادق. هي مولعة مولعة، هي كمان شوية بابريكا. يلا. تعرف مع البرد الواحد بده طاقة. حلو الكلام، أكيد حلو الكلام. حلو الكلام دائما. أيوة. سمير إذا بتحب تاخذ لك شوية. هو أنت مخلينا نتنفس. لا لا خلص، خلصنا خلص إحنا. يلا بدنا ناخذ تعليقات، سمح لنا الختيار، سمح لنا. يلا الآن حط الدجاج سمير، توكل على الله. أوه، هذه حوسة هيك دجاج سريعة شتوية حارة، حارة. اسمعوا، عبارة عن نار حارة جدا هاي. يعني هاي أنو سمير برضو سمير بدي أتركها تقريبا جاهزة، بس 10 دقائق أو ربع ساعة أو ربي 5 دقائق نسكبها. تحمست تحمست، شايفك. هات لك مقلة، هات لك طنجرة، أي شيء يا زلمة، هات أي شيء، هات أعطينا أي شيء. يا ساتر يا ساتر. تفضل. شو يا سمير؟ إذا عندنا الحوسة تقريبا صارت جاهزة، بدينا بالبصل، بعدين أضفنا عليه الملح والفلفل، ومن ثم أضفنا عليه زيت الزيتون أو زيت اللي بدكم إياه، بعدين أضفنا الفطر. كان الدجاج عندنا مشوي وجاهز أو مقلي في مقلاة أخرى، هاي للسرعة. في حال ما عندكمش هاي الطريقة بضيفوه بعديه مباشرة يعني. بس احنا برامج التلفزيون دائما هون عندنا السرعة في الشغل في العمل. مطلوبة. نعم. بس هذه. شو سمير الوضع؟ سمير بدي اياك تذوق يا سمير. رح اذوق، هات بدي اذوق لي حبة دجاج. راح تتحول الان لتنين. هات خلينا نشوف. متحرك. خلينا نشوف اذا بدنا نتحول لتنين ولا ما راح نتحول لتنين يا سمير. فاروق سويلمين. يعني لا تحرمونا جمعتكم، بدنا تكونوا دائما مع بعض، انتم الاثنين رائعين، يعني ان شاء الله الله لا يفرقنا يعني. يعني كمل ملاحظات. سمير كمل كمل كمل. هاي بنضيف احنا هون مرق الدجاج. تمام. على الشوربة. ام ساره ابو رزوق مساء الخير. خوله يوسف اروع بلدوزر. ويامن ناصر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احلى تحية السلام ورحمة مني الشيخ يا والله والنعم. قمر ابو جمعه، سؤال مهم. شو السؤال؟ شيف يعطيك العافية انت وسمير وكل عاملين برنامج. شيف اذا طلع الرز اثناء طبخه ناقص ملح كيف بتعالج الموضوع؟ okay، عندكم الرز بس شوف في بديكم يزبط معكم قبل ما ترفعوه من النار، يعني هو بعده على النار. okay. بتحل شوية ملح مع شوية مي وبتدير على الرز. تشريبه. الان صار في رز في ملح ورز مش ملح. قبل التقديم قلبه تقليبه بسيطة، اختلط الحابل كله بالنابل. بس اختلط الحابل على النابل. شو وضعك يا سمير؟ يعني بدي بس تبرد شوية. الدجاج مستوي سمير. بدي تبرد، مستوي، لا بديها تبرد شوية. زلمة شو هالاكل؟ هذا اكل، هذا هذا اكل، هذا بدي اياك تتحرحر صح يا سمير يا اخوك. ما هو انا والله صراحة يا سمير موصى عليك يا اخوي، انت موصى عليك يا ابو طه. شو الوضع؟ كأنه في دخان طب يطلع شيء من راسك المفروض. شو سمير؟ ايوه سمير، يا سمير شكلك مولعت. شو شو احكي؟ هو انت وجهك احمر ولا انا؟ انت انا تغنيش انا. حارة سمير، حارة، بس حارة والله حارة. من الحرورية اللي بتخليك ترجع تكرر. الشوربة هاي شوربة لسان العصفور، شوربة كمان شتوية بامتياز. اذا بتحبوا شوربات الشتاء واللي فيها طاقة، طبعا الحر زي ما بتعرفوا بيعطيكم كمان طاقة قوية جدا. اعمل لك صحن فول هسه هيك على السريع. طيب لوني على علبة الفول. بسرجك؟ لا طبعا لا. اللي بصير انا. يا سلام. حوسه حلوة يا سمير. حوسه بتجنن، حوسه خفيفة، حوسه بتجنن. هاي انت زيك بتغمسها غماس ولا؟ غماس طبعا سمير، غماس. غماس مع رز، باستا، اللي بدكم اياه، فطر ودجاج، يعني طبق هيك على القد سمير، على القد. هون شو صار عندنا هون؟ زاكي زاكي. هون شو الوضع؟ صار لسان العصفور، بده شوي لسان العصفور لانه حمصناه. طبعا فيكم تضيفوا كمان لسان العصفور من دون تحميص. بس بيطلع عندكم هيك منظره مش حلو. لما تحمصوه بيطلع هيك يعني معكم نظامي، شيء مرتب. خلينا نسكب الحوسة سمير. احنا نذكر بسؤال رؤية بلاي. يلا شو السؤال يا سمير؟ الحوسة صارت جاهزة، شايفين؟ طلعوا طلعوا. يلا يا سلام، حوسة على كيف كيفكم، زي ما حكيت لكم، خبز شراك، خبز طابون، بس يكون سخن اهم شيء سمير. طبق شتوي، والشوربه هي ولعت، بدت تخبط مخابطه الشوربة. حارة حارة، نار نار، بعرف والله حارة يا سمير. سمير اذا بتلاحظ انا مسميها، انا مسميها حوسه دجاج الحارة. نعم اذا بتلاحظ. حلو. هاي لعشاق الحر، الناس بيحبوا الحر يا اخوان، هذا الطبق راح يعجبكم. في ناس ترى الحار عندهم جزء من حياتهم، شيء اساسي. اتوقع ببرنامج بين قوسين استضافوا شخص مدمن على الشطه والحلو. يا اخي شفته هذيك اليوم والله انا. انتوا صورتوه؟ حدا منكم كان ويشرب الشطه يشرب الشطه بمصاصه وعادي. طب صور لقاء مع سمير، والله سمير جاهز يا اخوان، سمير كويس. 4 حلبات فلفل يقرط، ما شاء الله ما شاء الله يعني. اوف. ايش سمير؟ يعني هذا نداري. لا بديش بلاش عمر هسه. طبقنا صار جاهز، الطبق الثاني والطبق الثالث كمان صار جاهز. نهدي عليه النار شوي، حنسكبه ان شاء الله اثناء الفاصل. يعني الحوسة اللي بيعجبني فيك المنيو اللي بتجيبه لازم تسويه حتى لو معك 5 دقائق. سمير؟ المنيو اللي بتجيبه لازم تسويه لو معك 5 دقائق. طبعا، ما هون هون الفن سمير. يا عيني، يعني انت فنان. لا مش موضوع فنان سمير، ولا موضوع انه سوبر. شوف سمير، برامج الطبخ تختلف عن برامج. انا ما بضيع وقت المشاهد بأفرم بصلي وافرم لي بقدونس، يعني شو الفن في الموضوع؟ بجوز حابين نتفرج عليك وانت بتفرم يا سيدي، نشوف ادائك في اثناء يا رجل ان شاء الله سمير. يعني بجوز ده احنا، انا ما بعرف افرم بصل، بدي اتعلم منك يا عمي. طيب عملكم حلقة بس على فرم البصل؟ حلقة تفريم جد. عملكم؟ نطلع فاصل؟ نطلع فاصل. شو صار منك؟ خليها هاي بنسكبها بعد الفاصل. طب خلينا نحطها على النار هون. حطها على النار هون. okay. حوسه الدجاج بدنا صدر دجاج مقطع مكعبات، بدنا زيت، بدنا بصل شرائح رفيعة او متوسطه، واكيد بدنا شوية بابريكا حارة وشوية بابريكا عادية حتى نكملها هالحوسه.